هذا واحد. اثنين، ثلاثة، هذن اثنين. 3، 5، 7، 8، 9، 10. استاذ، يلا فرغ دي، تاخرنا. وين حنفية مالتك؟ لا تخلي بيها شعر هاي، يعني ليش؟ ذب المناظر ذبها، بس هنا المدير يلبس مناظر. هذا ما اشوفه بالشغل بعد، صار ماشي. حجينا، خلصت الحاويات. خلصت الحاويات؟ خلصت. طبوا على بوشي. اي والله، انت لا تخاف. حمود، ليش قاعد؟ استاذي، حارة، الشمس قويه. لك بابا، احنا عايشين على الشمس، دقوم.